بونجور، ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو ده هنعمل الريفيزيون فينال بتاعتنا بتاعت لانوي دو ليكزامان بتاعت السيانس. وهنا احنا معانا 50 كيستيون شوازير جايبينهم من نماذج الاسترشاديه من امتحانات فاتت، من اهم الحاجات اللي موجوده عندنا. وهنقول حبه ريماركات مهمه. أول حاجة les filaments de chromatine apparaissent dans la phase E durant la division cellulaire. الحاجات اللي بتظهر والحاجات اللي بتختفي، في حاجات بتظهر وحاجات بتختفي في فاز، وفي فاز تانية في الآخر عكسها. الفاز الأولانية اللي هي البروفاز بيظهر فيها الفيلي دو كروماتين وبيختفي فيها النيوكليال والممبران بلازميك. أما الفاز الأخيرة اللي هي التيلوفاز بالعكس، بيختفي فيها الفيلي دو كروماتين لكن بيظهر النيوكليال والممبران بلازميك. يبقى دول بيظهروا فين؟ في البروفاز. On obtient une image virtuelle plus grande que l'objet à travers، بيطلع لنا image virtuelle أكبر من الأوبجي. عن طريق ايه؟ نفكر كده. virtuelle وأكبر من الأوبجي تبقى موجودة فين؟ عن طريق الميروار الايه؟ الكونكاف. تمام؟ يبقى هنا عايزين نخلي بالنا كويس قوي من ايماج فيرتوال بتحصل فين. الايماج فيرتوال ساعات بتكون بلو جران، ساعات بتكون بلو بيتي. بلو جران يبقى في الميروار كونكاف في اخر كا خالص، وبتكون في عكسها اللي هي مين؟ اللانتي كونفكس، بتكون فيرتوال وبلو جراند. طيب في اخر كا فيهم. اما لو قال لي فيرتوال وبلو بيتيت وصغيره، يبقى ده في الميروار كونفكس وفي اللانتي كونكاف اللي هي الكا سبيسيال اللي لوحدها في كل واحده فيهم. طيب parmi les quantités physiques vectorielles، مين من دول quantité vectorielle؟ الديستانس لا، الطون لا، الماس لا، هي الديبلاسمون بس اللي ليها اتجاه. La théorie de E explique l'origine de l'univers depuis 15 000 millions d'années. ايه التيوري اللي بتشرح اليونيفير اتعمل ازاي؟ الفلوت والباسانت مودرن، كل دول تيوري دو سيستم سولير، هي الجراند اكسبلوزيون. نيميرو 5 بتقول le corps se déplace avec accélération uniforme négative quand. امتى الكار بيتحرك باكسلراسيون نيجاتيف؟ اكسلراسيون نيجاتيف نبص كده امتى الفيتاس الاكسلراسيون هي فيتاس فينال موان فيتاس انيسيال. اتفقنا؟ طيب امتى يطلع الرقم ده بالموان؟ امتى الكار سو ديبلاس افيك فيتاس يونيفورم؟ هي ايه الفيتاس؟ الاكسلراسيون قصدي. هي ايه الاكسلراسيون دي؟ دلتا في على تي. يعني ايه دلتا في؟ يعني فيتاس فينال موان فيتاس انيسيال سور التان. امتى الرقم ده يطلع بالموان؟ لو اللي بعد الموان اكبر، يعني لو الفيتاس انيسيال اكبر من الفيتاس فينال. يعني معنى كده ايه؟ ان الفيتاس بتقل، ان الفيتاس مالها بتقل، يبقى سا فيتاس ايه؟ ديمينيو. La lentille convexe de diamètre de courbure 20، خلي بالنا الديامتر ب 20. لما يكون الديامتر ب 20 يبقى الديستانس فوكال بكام؟ الديامتر نجيب نصه ريان 10، يبقى الديستانس فوكال نصها تبقى كام؟ 5. تمام؟ طيب ليماج فيرتوال دينكار، يعني ايه ايماج فيرتوال؟ فيرتوال يعني ما نقدرش نعمل لها recevoir. toujours renversée toujours droite on la reçoit sur un écran égal à l'objet toujours. اول حاجه on la reçoit sur un écran غلط، égal à l'objet toujours لا مش شرط. toujours renversée ولا toujours droite؟ ايه رايكم؟ دايما في كا في الاخر كده بتكون الايماج فيرتوال droite، يبقى toujours droite. La vitesse relative d'un corps est égale à 0 si l'observateur se déplace dans. هي ايه الفيتاس ريلاتيف دي؟ فيتاس ريلاتيف يعني فيتاس ريال موان فيتاس دو l'observateur، صح؟ طيب امتى تكون الفيتاس ريلاتيف دي بزيرو؟ مش لو الرقمين دول قد بعض، لو الفيتاس قد الأوبسرفاتور يبقى سي l'observateur se déplace même sens au même vitesse، sens contraire و double vitesse، même sens وايه وميم فيتاس، لازم نفس الرقم وفي نفس الاتجاه، عشان لو في اتجاه عكسه هتبقى موان فيبقى بلوس مش موان. طيب tout ce qui suit est quantité vectorielle صف. اول ما الاقي صف يبقى اجيب العكس سكالير. مين في دول سكالير؟ مفيش غير الديستانس. La division par méiose a lieu dans les cellules de
ميوز اللي هي بتعمل نص العدد. في الفوا، في البوا، في التستيكول، في المسكل، هقولناها في التستيكول. L'origine du système solaire selon la théorie de l'étoile passante est نشأة السيستم سولير حسب الإتوال باسانت، الإتوال اللي عدت. يبقى دي معتمد على مين؟ قطر إتوال تانية جت جنب الشمس، مش معتمد على الشمس لأن الشمس موجودة في كله. La myopie est traitée par، نفتكر التابلو اللي قلناه كده في الشرح. الميوبي اللي هي بنشوف القريب، اللي هي الاوجمانتاسيون دو كونفكسيتي، مادام في كونفكسيتي كبيره يبقى بنعالجها بايه؟ بلانتي كونكاف. تمام، اوكي، ادينا ما حفظناش، افتكرنا. Les deux gaz qui produisent les étoiles et les galaxies، مين الجاز اللي كانوا موجودين في الوقت في grande explosion؟ هما الهيليوم والهيدروجين. On met un corps à une distance de 70 cm d'un miroir concave. Sa distance focale 40. Une image s'est formée à de son sommet. هنا عندنا الديستانس فوكال 40 سنتيمتر والكار محطوط à 70. المفروض دي 40 ودي 40 يعني لغاية هنا 80، يبقى الكار محطوط هنا اهو. تمام. طيب ده ميروار كونكاف، sa distance focale 40. Une image s'est formée à كام سنتيمتر؟ احنا اتفقنا ما كانت عند السي الإيماج كانت عند السي، كل ما هنقرب الإيماج تبعد، يعني الإيماج هتطلع كده بره أكبر من ال 80، يبقى هنقول ايه؟ plus grand que 80. Source de variation des caractères héréditaires est la reproduction. ايه سبب تغيير الصفات الوراثية؟ reproduction مين؟ reproduction اللي فيها deux sexes، يبقى reproduction sexuée. La voiture se déplace par et en poussant les freins et la voiture s'arrête. مادام الفواتور هتقف في الآخر يبقى الفيتاس فينال بزيرو، يبقى أكيد الفيتاس فينال أصغر من الإنيسيال. يبقى ايه اللي هيحصل؟ تطلع ايه؟ الاكسلراسيون بتاعتنا هتكون بالموا نيجاتيف، اكسلراسيون يونيفورم نيجاتيف. Les aviateurs respectent la vitesse et du vent durant leur vol. الطيارين بيحترموا الفيتاس ايه؟ الفيتاس فيكتوريال عشان يعرفوا اتجاهها رايح فين، عشان يعرفوا يسوقوا الطيارة. Le point imaginaire qui est au milieu de la surface réfléchissante du miroir sphérique s'appelle، مين النقطة الخيالية اللي موجودة في نص الميروار؟ دي كانت نقطة عليها اس، يبقى sommet du miroir. Le champignon de la levure se reproduit asexuellement par اللevure de bière اللي هي الخميرة اللي هي بتنفش يبقى بتعمل ايه؟ بتعمل bourgeonnement. Le système solaire se compose du soleil et quelle planète؟ 8 planètes. Il se forme une image virtuelle droite plus petite du corps en virtuel و plus petit. اتفقنا ان virtuel و plus petit دي الكا سبيسيال اللي ورا، يبقى ميروار مين؟ ميروار كونفكس. طيب وفي لانتي كونكاف نشوف هنا عندنا ايه؟ ادي ميروار كونفكس ودي لانتي كونكاف. ايه ده عايز يلخبطني؟ ما هو كتب لي هنا اي بي، يبقى هي الاختيار اي بي. تمام. طيب La vitesse du corps mobile par rapport au surveillant mobile ou immobile représente la vitesse. الفيتاس دي بالنسبة لدي يبقى فيتاس ايه؟ relative نسبية. Si on met à corps une distance 3 mètres d'un miroir plan زي المراية اللي في بيتنا، يبقى الديستانس entre الكور والإيماج، نخلي بالنا بين الكار والميروار 3، يبقى بين الميروار والإيماج 3 كمان، يبقى بين الكار والإيماج كام؟ 3 plus 3 يعني 6. L'enjambement se passe à la fin de l'enjambement كمان زي باقي التغييرات الكتير بيحصل à la fin de la prophase 1. Si on met un corps de longueur 4 devant un miroir convexe à une distance 8 de longueur, l'image sera. كل الرغي ده ملوش لازمة، هو بيقول ايه؟ ميروار مين؟ convex. مادام ميروار convex يعني ايه؟ هتطلع إيماج فيرتوال صغيرة، إيماج فيرتوال صغيرة. هو الكور طوله كام؟ 4، هي تطلع أصغر منه يبقى بلو بيتي كو 4. محدش يقعد يدور على الديستانس وعلى السنتر والكلام ده والفواييه وكل الكلام ده. Le pouvoir de quelques animaux de compenser les parties perdues de cela c'est اللي هو تجديد الأجزاء اللي ضاعت منهم régénération.
La droite qui joint entre les deux centres de courbure de la surface de la lentille et passe par le centre optique. الدروات اللي بتوصل بين الاثنين centres والcentre optique ده مين؟ l'axe principal. Les savants croient que l'univers s'est formé d'une grande explosion et il est en l'univers تعمل من فرقعة كبيرة. هو في ايه؟ في dilatation continue أو في expansion يعني بيتمدد لا نهائي. L'unité de structure de l'univers وحدة تكوين الكون ايه هي؟ l'unité de structure de l'univers زي ما قلنا في الشرح كانت الجالاكسي. في جالاكسيات كتير بيكونوا الunivers. La distance focale d'un miroir sphérique est égale ايه؟ rayon de courbure. distance focale تبقى المواتية du rayon du courbure نصها. À la division par mitose les chromosomes se dirigent à l'équateur à la phase 2. à l'équateur يبقى في الميتا phase. Le rapport entre la vitesse finale et la vitesse initiale d'un corps qui se déplace avec une accélération croissante. accélération croissante يعني الفيتاس بتزيد، يعني الفيتاس فينال أكبر من الانيسيال، فهو عايز رابور بين الفينال والانيسيال. لو الرقم اللي فوق أكبر من اللي تحت يبقى أكيد الرابور بينهم plus grand que 1. أوكي؟ لو العكس، لو قال لي accélération décroissante يبقى الفيتاس بتقل، يبقى الفيتاس فينال أصغر من initial، يبقى الرقم اللي فوق أصغر من اللي تحت يبقى plus petit que 1. L'image du corps formée derrière le miroir plan est toujours الإيماج اللي عند الميروار plan دايما بتكون virtuelle مش حقيقية وإيجال à l'objet بالظبط. Quand un corps se déplace du repos avec une accélération uniforme, sa vitesse finale du repos يعني vitesse initiale بزيرو، المفروض انه الاكسلراسيون وباكسلراسيون يونيفورم. هو عايز الفيتاس فينال، لا لازم نكتبها. انا عندي دلوقتي الاكسلراسيون بتساوي في اف موين في اي سور تي، صح؟ يعني ا ايجال في اي قلنا بزيرو يعني في اف سور التي. هو عايز مني ايه دلوقتي؟ الفيتاس فينال دي، فهتساوي ايه؟ ا فوا تي. مادام الاتنين دول في وش بعض يبقى ا فوا تي، او اقول ان التي هنا بتديفيزيه تروح هناك بالفوا، يبقى هنختار ا فوا دلتا تي. parmi les quantités physiques vectorielles مين من دول فيكتوريال؟ الديبلاسمون. la phase de E à laquelle la cellule s'apprête à la duplication de la matière héréditaire بتتجهز يبقى الانترفاز قبل ما ابتدي في الكاتر فاز اصلا. la distance coupée par unité de temps est distance par temps يبقى vitesse. Le savant qui a énoncé la théorie moderne du système solaire التhéorie moderne هو فريد هايل أو ألفريد هايل. Le chromosome se compose chimiquement de l'acide nucléique et ADN معروفة وسهلة جدا. La relation graphique distance au temps est représentée par une ligne droite qui passe par le point d'origine qui représente le mouvement du corps par. لو أنا عندي جرافيك distance au temps، جرافيك كده distance au temps، أول ما ألاقي distance au temps أعرف إنهم على طول دي سور تي يعني فيتاس. طيب بيقول إن هو خط طالع من البوين دوريجين ونكمل كده، يبقى دي إيه؟ فيتاس مالها؟ فيتاس يونيفورم. فيتاس يونيفورم. إمتى تكون أكسلراسيون يونيفورم؟ لو دول فيتاس وتان مش distance au temps. Parmi les quantités physiques qui a besoin de savoir sa quantité seulement اللي محتاجة quantité بس يبقى scalaire. مين في دول scalaire؟ الماس. L'image formée par la lentille concave. اللانتي كونكاف اللي هي الكاس سبيسيال اللي في الآخر دايما بتكون ايه؟ بتكون فيرتوال وايه؟ وصغيرة بوتيت. Selon Laplace, حسب Laplace, le système solaire est sous forme d'une sphère de gaz brûlante nommée اسمها ايه؟ اسم النظرية بتاعته التيوري بتاعه Laplace le flux. On peut produire de nouveaux plantes semblables exactement à la mer à travers et ازاي نعمل plante شبه الأساسية à travers la reproduction végétative. La lentille convexe est plus épaisse quand la distance focale. اتفقنا هنا انه امتى اللانتي كل ما اللانتي تخنت كل ما الديستانس فوكال قلت، يبقى بلو ايباس تبقى اتخن حاجه امتى؟ مع اقل ديستانس فوكال، لما الديستانس فوكال تكون 4. لا ريبرودكسيون بار فيسيون بينير دون بتكون فين بفيسيون بينير؟ في الاميب والإيدر؟ لا ده الاميب لكن الإيدر تبع البورجونمون.
في الاميب والإيبانج لا برضو ده تبع البورجونمون. في الليفور والبكتيري لا برضو، لان الليفور دي تبع البورجونمون. في البكتيري والإجلان ايوه بالظبط كده، هي البكتيري والإجلان. Si l'angle compris entre le rayon incident et la surface du miroir est égal à 130، ودي فيها اختلافات كتير بقى. انا دلوقتي ادي الميروار وادي الريون انسيدون وادي النورمال الفي. هو بيقول لي الانجل اللي بين الريون انسيدون والسيرفاس 130. ناس كتير قالوا لي ليه ما تحطيهوش هنا؟ اكيد مش هنا لان ده انجل ايجو، فانا كبيره كفايه اني اعرف ان هو هنا هو 130. طب هيكون ده الانجل دانسيدانس فاقول الانجل دو ريفليشي 130؟ لا، ما انا عندي النورمال الفي دي معناها ان دي 90 ودي 90، فانا محتاجه اشيل من ال 130 ال 90 عشان اعرف الحته دي اللي هي الانجل دانسيدانس، فهتطلع لي ب 40 دجري. يبقى الانجل دو ريفليشي هيطلع كام؟ 40 هو كمان. تمام كده، يبقى دي هتكون 40. l'individu parental se disparaît dans la durée de production دي في مين بيختفي الاصلي؟ البكتيري، في الليفور، في الموازيسور دو بان والشامبينيون. l'individu parental se disparaît يعني الكائن الاصلي او الاب بيختفي في البكتيري، في الفيسيون بينار يعني. Si chaque cellule du lapin contient 22 paires de chromosomes، كل سيلول فيها 22 paires de chromosomes، alors le nombre de chromosomes dans les testicules في التستيكول du lapin هتبقى كام كروموزوم؟ نخلي بالنا محدش يعمل 22 divisé par 2 لان دي 22 paires، يعني هي اصلا 22 fois 2 ب 44، يبقى في التستيكول نصها بكام؟ ب 22. le nombre de chromosomes du spermatozoïde et le nombre de chromosomes de l'ovule بتاع السبرماتوزويد والاوفيل ما هم قد بعض لان دي ان ودي ان، فهنقول ايه؟ اتجال الاتنين ايجال بعض. بكده يبقى احنا عملنا اهم 50 كيستيون شوازير في السيونس. اتمنى ليكم اكزامان سعيد، واتمنى ان انا اكون افدتكم الترم ده. اشوفكم على خير في الترم الجاي. ميرسي ليكم خالص وباي باي.